Bonjour mes chers élèves, alors اليوم غنشوفوا la leçon numéro 6 من مادة الفيزياء والكيمياء بالنسبة لتلاميذ سنة أولى إعدادي. alors نبداو على بركة الله. عندنا la pression et la pression atmosphérique، يعني la pression غنشوفوا هو الضغط et la pression atmosphérique هو الضغط الجوي. فهم؟ إذا هنا في الدرس هذا فوالا سكون فا أبخوندغ. شنو غادي نتعلمو في الدرس؟ جو في أبخوندغ يعني أتعلم connaître la notion de pression d'un gaz، يعني نتعرفوا على يعني أتعرف مفهوم الضغط ديال واحد الغاز. connaître la notion de pression atmosphérique، أتعرف مفهوم الضغط الجوي. la pression atmosphérique هو الضغط الجوي. connaître l'unité internationale de la pression et utiliser les unités usuelles، يعني هنايا نتعرف الوحدة العالمية للضغط ونستعمل الوحدات الأخرى المستعملة. يعني مثلا كما كنا تنشوفوا في الوحدات ديال دوك المقادير الفيزيائيه، مثلا بحال الكتله، بحال الفوليوم، يعني عندهم وحدات عالميه يعني قانونيه. اللي مثلا الكتله عندها الكيلوغرام، ولكن كنخدموا حنا بالغرام، سنتيغرام. مفهوم؟ هادو هما لي زونيتي ايزويال، يعني المضاعفات والاجزاء ديال ديك الوحده. هنا connaître les appareils de mesure de la pression et les utiliser pour mesurer la pression d'un gaz ou la pression atmosphérique. هنا غنتعرفوا على لي زاباراي دو ميزور، يعني ديك الالات ديال القياس او الاجهزه القياس ديال الضغط، ونستعملوها باش نقيسو الضغط ديال واحد الغاز او نقيسو لا بريسيون اتموسفيريك، الضغط الجوي. اذا هنا غنشوفو لا بريسيون دان غاز، يعني الضغط ديال الغاز، والضغط ديال يعني الضغط الجوي. مفهوم؟ غنشوفوا المعنى ديال الضغط الجوي ان شاء الله. اذا هنا expliquer des phénomènes dus à la pression atmosphérique، هنا غنفسروا بعض الظواهر اللي تيسبب فيها هاد لا بريسيون اتموسفيريك او هاد الضغط الجوي. تري بيان. الوغ نبداو هنايا. عندنا notion de pression، يعني مفهوم الضغط. je pose une question، أضع واحد السؤال. le volume d'air contenu dans une seringue varie-t-il facilement؟ هنا قال لي الحجم ديال الهواء اللي عندنا في واحد المحقنة، يعني عندي محقنة فيها واحد الهواء، يعني المحقنه هي اون سورانغ. قال لك واش يعني كيتغير فاسيلمون، يعني واش تيتغير داك لو فوليوم، واش كيتزاد او كيتنقص يعني بسهوله. جو بروبوز اون ريبونس، يعني اقترح واحد الجواب. وي فهمت؟ الوغ ندوزو لدابا l'expérience. هنايا عندي جو رياليز une expérience. هنا قال لك prendre une seringue et placer le piston à mi-course، يعني غناخدو واحد السورانغ، ياك غناخدو هاد السورانغ، هاد المحقنه كيف ما تشوفوا في هاد لو دوكيمون و تنحطو هاد لو بيستون. لو بيستون هو هاد لو بيستون هذا، يعني كندفعوه حتى للمنتصف ديال هاد لا سورانغ. هنا قال لك enfermer un volume d'air en bouchant l'orifice de la seringue par le doigt. قال لك هنا غنسدو على واحد الحجم من الهواء. ها هو، اذا هنا عندنا الهواء ليغ، يعني هذا حجم من الهواء باش يعني باش كنحبسوه هنا في هذا سورانغ، كنسدو هاد الفتحه اللي هي لوريفيس، الفتحه باش باغ لو دوا، بالاصبع ديالنا. فهم؟ هنا قال لك تير بوي بوسي لو بيستون دو لا سورانغ. هنا غتدفع وغتجبد، يعني باش نقول تيغ لو بيستون، يعني كنجر لو بيستون. هنا كنجر لو بيستون، يعني كنجرو لعندي، كندفع لو بيستون، كندفع هنايا، كندفع لو بيستون، كنزيدو هنايا. هنا لاحظوا معايا باش كنزيد لوسكون تيغ لو بيستون، باش كنجرو هاد لو بيستون هذا، هاد ليغ هذا الحجم ديالو كيتيولي يعني كيتزاد، يعني الحجم كيتزاد. بينما باش لوسكون بوس لو بيستون، عندما ندفع هاد لو بيستون او المضغط، يعني الحجم ديال هاد الهواء هذا شنو تيوقع ليه؟ ها هو تينقص. مفهوم؟ يعني ما تيبقاش عنده حجم كبير. تري بيان. الوغ هنايا نقدروا نغيروا يعني هنايا الحجم تيتغير، يعني وقتاش تيتغير؟ باش كندفعوا لو بيستون شنو كيوقع؟ الحجم كيديميني، وباش يعني كينقص تينخفض. ولوغسكون تيغ لو بيستون، باش كنجروا لو بيستون، عقلوا على هذه راه ضروريه كتحط في الفروض، يعني كتجر لو بيستون. مفهوم؟ هنا باش كنجرب لو بيستون الحجم اوغمونت يعني يرتفع.
تري بيان. الوغ ندوزو لاباج سويفونت. الوغ لاحظوا معايا هنايا قالك j'observe et j'interprète. ألاحظ وأؤول. هنا قالك comment varie le volume d'air emprisonné lorsque، يعني قالك كيف يتغير الحجم ديال الهواء اللي حبسناه عندما tu pousses le piston. فاش كتدفع لو بيستون، شنو قلت لك؟ فاش تدفع لو بيستون الحجم ديال الهواء ديميني، يعني كينقص. lorsque tu tires le piston، يعني باش كتجر لو بيستون يعني الحجم ديالو لو فوليوم اوغمونت. اذا هذه هي اللي بغيتكم تعقلوا لي عليها، مفهوم؟ lorsqu'on pousse le piston le volume d'air diminue. lorsqu'on tire le piston le volume d'air augmente. باش كندفعوا lorsqu'on pousse يعني تنقولوا عندما ندفع لو بيستون شنو تيوقع؟ الحجم تينخفض، وفاش كنجرو lorsqu'on tire تيرتفع. Alors ندوزو هنا قال لي quand est-ce qu'il est difficile de maintenir le doigt sur l'orifice de la seringue et d'appuyer sur le piston. هنا قال لك وقتاش تيكون صعيب علينا يعني نبقاو حاطين اصبعنا على لوريفيس ديك الفتحه ديال لا سورانك ونبقاو يعني اذا يعني واش ندفعو فاش كندفعو لو بيستون ولا فاش كنجرو، مفهوم؟ دابا لاحظوا معايا التجربه غديروها يعني في المنازل ديالكم. يعني غتشد واحد لو بيست واحد لا سورانك وغتوضع يدك على داك لوريفيس بحال هكا، يعني باش غتبقى تدفع. شنو يبقى تدفع يعني شنو تيوقع الاصبع ديالك بحال كيبغي يتحيد من بلاصتو، مفهوم؟ ولكن باش الا جرينا لو بيستون، الا جريتو درت بحال هكا وجريت لعندي، اذا شنو يوقع لو بيستون؟ يعني لو بيستون هنايا الاصبع ديالي ما غيوقع ليه حتى حاجه. يعني هنايا قال لك وقتاش يكون صعيب علينا نخليو صبعنا في لوريفيس، يعني هنا لورسكون بوز لو بيستون. لورسكون بوز لو بيستون هي وقتاش يكون صعيب علينا باش نبقى ندفع داك لو بيستون بالجهد، يعني تنحس بصبعي بحال بغيت يتحيد. الوغ قال لك كيلوني لا كوز، يعني شنو هو السبب؟ لوغمونطاسيون دو لا بريسيون. السبب هو ارتفاع ديال الضغط، مفهوم؟ اذا باش كندفع انا دوك لو بيستون شنو كيوقع للضغط ديال داك الهواء اللي داخل لا سورانك؟ شنو تيوقع ليه؟ كيرتفع. يعني عقلوا على هذه باش لوغسكون بوس لو بيستون شنو قلنا؟ لو فوليوم باش نبوس لو بيستون تيديميني كينخفض، ولكن لا بريسيون كيتزاد كيرتفع، يعني هو اللي كيخلي الاصبع ديالنا يقدر يحيد من بلاصتو، مفهوم؟ اذا لوغمونطاسيون de la pression، يعني السبب هو ارتفاع الضغط. قال لك هنا en utilisant le vocabulaire suivant: compression, diminution de volume, détente, augmentation de volume, pression, augmente, diminue, volume, complété. اذا قال لك هنا باستعمال هاد المصطلحات غتكملوا لي هاد لو تكست هذا. هنايا عقلوا كومبريسيون هو الانضغاط. كومبريسيون انضغاط. ما معنى انضغاط؟ يعني باش تيكون عندي انضغاط يعني ارتفاع ديال الضغط تيكون ديمينيسيون دو فوليوم. هاد العكس، الا كان الضغط تيرتفع الحجم كينخفض، ولا كان الضغط كينقص يعني كينخفض الحجم كيرتفع، مفهوم؟ اذا هنا lorsqu'on tire le piston le volume diminue، عفوا lorsqu'on pousse le piston le volume diminue الحجم كينخفض، ولكن la pression augmente. هنا lorsqu'on tire le piston، هنا باش كنجرو لو بيستون la volume augmente ولكن la pression diminue تينخفض. الوغ هنا كومبريسيون تنقصدو بها انضغاط، يعني انضغاط يعني ارتفاع الضغط. هنا باش يكون عندي ارتفاع الضغط يعني ديمينيسيون دو فوليوم. هنا ديتونت يعني انخفاض، يعني ديتونت يعني انخفاض ديال الضغط، يعني تيكون عندي اوغمونطاسيون دو فوليوم. بريسيون هو الضغط، لا بريسيون الضغط. اوغمونت يعني يرتفع، ديميني ينخفض، فوليوم حجم. الوغ هنا قال لي كومبليتي. هنا لور دون كومبريسيون يعني خلال الانضغاط la pression d'un gaz augmente، يعني lors d'une compression باش يكون عندي انضغاط la pression d'un gaz augmente، يعني الضغط ديال واحد الغاز يرتفع. d'autant que بينما son volume diminue، ها هي دايرين لنا هما ديجا ديميني، بينما الحجم ديالو
كينخفض. اذا باش يرتفع عندي هنا بوندون لا كومبريسيون، يعني خلال الانتقال لا بريسيون اوغمونت دان غاز، لا بريسيون ديال واحد الغاز تيرتفع ولكن لو فوليوم ديالو كينخفض. هنا لور دون ديتونت، يعني هنايا في واحد يعني التمدد تنقولو او التوسع ديال لا بريسيون. هنا لا بريسيون دان غاز خلال التمدد او التوسع، يعني هنا لا بريسيون دان غاز يعني الضغط ديال الغاز شنو تيوقع ليه ديميني، بينما لو فوليوم اوغمونت. هنا دان غاز ديميني دوطون كو سون فوليوم اوغمونت. اذا هنا لا بريسيون بما انها تينخفض، هنا لو فوليوم تي اوغمونتي. فون الوغ نشوفو جو روتيان. قالك هنا tous les gaz comme l'air، يعني جميع الغازات بحال الهواء. يعني الهواء حنا كنعرفوا ان الهواء هو سي ان ميلونج، هو واحد الخليط من الغازات، سي ان ميلونج دو غاز، يعني تيتكون لي الهواء من واحد الخليط من الغازات. اذا tous les gaz comme l'air poussent sur tous les corps avec lesquels ils sont en contact. On dit qu'ils exercent une pression. فوق هنا قال لك جميع الغازات بحال الهواء بوس سور تو لي كور، يعني كيدفع حتى هو على جميع الاجسام اللي اون كونتاكت معاه، يعني اللي اون كونتاكت كما تنقولوا، يعني ملاصقه معاه. اون دي كيل اكزيرس اون بريسيون، نقول انه تيطبق واحد الضغط. يعني الهواء غنشوفوا انه تيطبق واحد القوه، ديك القوه هي لا بريسيون، ديك القوه على الاجسام. Lorsque l'on diminue le volume d'un gaz، يعني باش كنخفضوا ليه باش كنخفضوا يعني لو فوليوم دان غاز، الحجم ديال واحد الغاز، اون لو كومبريم، يعني باش كينقاس عندي الحجم، يعني شنو كنديروا ليه؟ كنضغطوه، يعني داك الغاز اون لو كومبريم، يعني سا بريسيون اوغمونت، يعني الضغط ديالو كيرتفع. هنا لوغسكو لون اوغمونت لو فوليوم، بينما يعني هنايا لوغسكو لون ديميني لو فوليوم، يعني هنايا يعني شنو درنا؟ هنا دفعنا لو بيستون، مفهوم؟ يعني اون لو كومبريم، يعني ضغطناه، يعني لا بريسيون اوغمونت. هنا لوغسكو لون اوغمونت لو فوليوم بمعنى كبرنا ليه الحجم، يعني جبدنا جرينا عندنا اون تيغي لو بيستون ديال هذا الغاز، يعني اون لو ديتون، يعني مددناه او وسعناه، يعني سا بريسيون ديميني، يعني الضغط ديالو كينخفض. تري بيان. الوغ نشوفو دابا لا نوسيون ديال لا بريسيون اتموسفيريك، يعني مفهوم ديال الضغط الجوي. يعني غنشوفو ان شنو هو الضغط الجوي. اذا ميزون ايفيدونس، يعني الكشف عن هذا الضغط الجوي. الوغ هنا قال لك كيسكو، جو بوز اون كيسيون، كيسكو لا بريسيون اتموسفيريك، شنو هو الضغط الجوي؟ Je propose une réponse, c'est la pression exercée par l'air. إذا شنو هو الضغط الجوي؟ هو الضغط اللي المطبق من طرف الهواء، يعني هو اللي كيطبقوا لنا الهواء. إذا نشوفوا شنو عندنا في لاباج سويفونت. إذا لاحظوا معايا عندي جو رياليز اون اكسبيريونس. هنا قال لك رومبليغ ان ريسيبيوندون ا رابور، يعني هنايا قال لك غنملئ واحد الاناء بالماء، يعني حتى لهنايا. فهم؟ اذا قال لك recouvrir sans ouverture d'une plaque en plastique، هنا قال لك غنغطيو هاد يعني هاد الفوقاني ديالو، يعني هاد الفتحه اللي عندو الفوق بواحد الصفيحه من البلاستيك. هنا هاد تقدروا ديروها حتى في المنازل ديالكم، يعني نتوما ديروا غير ورقه. retourner avec précaution لو تو، يعني غنقلبوا بشوي، يعني غنردوا البال هاد كلشي. شنو غنلاحظوا؟ ان هاد الماء هذا اللي عندي في الاناء ما كيسقطش، يعني وحتى كذلك حتى هاد لا بلاك اون بلاستيك حتى هي ما كتسقطش، مفهوم؟ يعني ما كتحيدش، تتبقى لاصقه. اذا غتقولوا لنا شنو هو السبب؟ اذا السبب هو لا بريسيون اتموسفيريك. اذا داك الهواء تيطبق واحد القوه على هاد لا بلاك هادي، يعني من لهنا، يعني كيخليها بحال هكا، يعني وكذلك هاد القوه تاع الماء عاوتاني، داك الضغط ديال الماء عاوتاني
تيدفعوا لهنا والهواء تيدفع هاد لابلاك للفوق، يعني تيبقاو متوازنين، يعني ما تي هاد لابلاك ما كطيحش والماء ما كيسقطش. اذا هنا j'observe et j'interprète d'écrire ce que tu observes. قال لك وصف لينا شنو كتلاحظ. j'observe que l'eau reste dans le récipient. ولاحظ ان الماء بقى في الوعاء لو récipient. قال لك هنا annoté par des flèches sur le schéma ci-contre le sens de l'effet de chaque corps sur la plaque. اذا هنايا قال لك غتعطيني غدير ليا بالاسهم في هاد لو شيما هادي، يعني داك ليفي، يعني المنحى ديال ديك ليفي او التاثير ديال كل جسم على لا بلاك، يعني التاثير ديال الماء على لا بلاك والتاثير ديال الهواء على لا بلاك. اذا التاثير ديال لو يعني تيكون لتحت المنحى ديالو، يعني من الاعلى نحو الاسفل، بينما التاثير ديال يعني القوه او التاثير ديال الهواء من الاسفل نحو الاعلى هو اللي كيخلي هاد لا بلاك هادي ما تطيحش. الوغ هنا قال لك كيس كي سيبورت دونك ليفي دو لو سور لا بلاك. اذا قال لك شكون اللي تيحمل ليا يعني التاثير ديال الماء على لا بلاك، يعني شكون هو لير. اذا لير هو اللي كيكزارسيه او هو اللي كيطبق هاد القوه هادي يعني على لا بلاك، واللي كتسمى لا بريسيون اتموسفيريك، الضغط الجوي. اذا قال لك هنا اكسبليكي بوركوا لو ريستيل دون لو ريسيبيون. اشرح فسر لي علاش لو بقى في لو ريسيبيون. اذا لو ريست دون لو ريسيبيون كار لير بوس لا بلاك. هنا علاش؟ لان هاد لير هذا تيدفع ليا لا بلاك فيغ لو هو، اللي بغى يزيد هنا فيغ لو هو يزيدها. مفهوم؟ اذا المهم هو تفهموا علاش ان لا بلاك او هنايا لو بقى في هاد لو ريسيبيون هذا. تري بيان. الوغ دابا ندوزو لجو روتيان. Je retiens la pression atmosphérique et la pression exercée par l'air de l'atmosphère. إذا الضغط الجوي هو الضغط يعني اللي تيطبقوا الهواء الجوي، يعني الهواء ديال الغلاف الجوي. La pression atmosphérique يعني الضغط الجوي diminue lentement avec l'altitude، يعني تينخفض يعني ببطء avec l'altitude مع الارتفاع. يعني كلما ارتفعنا نحو الاعلى يعني كلما هاد لا بريسيون اتموسفيريك هذا ما تيبقاش، يعني يفاري سولون لي كونديسيون اتموسفيريك، وتيتغير حسب الشروط الجويه. يعني حسب الشروط الجويه يعني حسب درجة الحرارة. مفهوم؟ إذا هنايا قال لك كيلكو مانيفيستاسيون سبيكتاكولير دو لا بريسيون اتموسفيريك. هنا نشوفو بعض الظواهر يعني سبيكتاكولير، يعني بحال بغاو يقولوا يعني اللي كتضحكنا. مفهوم؟ إذا دو لا بريسيون اتموسفيريك ديال الهواء الجوي. اذا لاحظوا معايا هنايا هاد البيدون هذا قال لك هنا lorsqu'on enlève l'air contenu à l'intérieur، يعني باش حيدنا جبدنا هاد الهواء اللي كاين داخل ديال هاد البيدو هذا ميتاليك، يعني هاد البيدون ميتاليك يعني من المعدن. الير المعدن يعني كنقصد به بحال الالومنيوم ولا الزنك ولا الحديد ولا هادو كاملين كيتسموا دي ميتو او الميتال، يعني المعادن او المعدن. يعني هادشي غنشوفو ان شاء الله حتى التروازيام اني دي كوليج. يعني دان بيدون ميتاليك اليد دين بومب افيد، يعني جبدنا هاد الهواء اللي لداخل بواحد البومبا. celui-ci s'écrase sous l'action de la pression atmosphérique. اذا هذا قال لك يعني بدا تيتكمش، يعني هذا البيدو بدا تيتكمش. علاش؟ بانه كاين واحد الضغط تيطبقوا الهواء عليه، اذا تيتسمى لا بريسيون اتموسفيريك. يعني دابا كون ما جبدناش داك الهواء غيبقى البيدو يعني هو هذاك. علاش؟ لان داك الهواء اللي داخل ديالو كيطبق يعني ديك القوه، اذا تيطبق عليه قوه من الداخل، ومع هذه القوه اللي على برا يعني تيبقى متوازن، يعني ما كيتكمش. ولكن هنايا باش حيدت هذا الهواء يعني بان تكمش. علاش؟ لان الهواء الخارجي كيطبق عليه واحد القوه اللي كتسمى لا بريسيون اتموسفيريك، يعني كيضغط عليه. فهم؟ الوغ دابا ندوزو لا باج سويفونت. Très bien. Alors, on a dit que lorsqu'on fait sortir l'air du dessous en appuyant sur la ventouse contre la vitre, celle-ci reste collée sous l'action de la pression atmosphérique. قال لك هنايا شنو كنديروا؟ يعني هاد لا فونتوز هذا اللي كيكون عندنا في المطبخ ديالنا، يعني علاش بقى لاصق ليا في هاد الزجاج؟ علاش؟ لان باش دفعت هاد
هاد لافونتوز هذا، يعني خرج ليا داك الهواء اللي لداخل ديالو خرج. يعني باش خرج بقى لاصق. علاش بقى لاصق؟ لان الهواء الخارجي كيطبق عليه واحد القوه هي اللي كتخليه لاصق في داك الزجاجه. اذا هذاك هو لا بريسيون اتموسفيريك. مفهوم؟ اذا شفتوا دابا الدور ديال لا بريسيون اتموسفيريك، فوالا هو هذا. يعني كيطبق هاد القوه. دابا كون كان الهواء الداخل ديال هاد لافونتوز ما غيلصقش ليا، ولكن باش كندفع انا هذا من هنا، يعني كنخرج داك الهواء وتيبقى مدفوع ليا. شكون اللي تيبقى شادو؟ هو لا بريسيون اتموسفيريك. اذا هنا غنشوفوا القياس ديال لا بريسيون، يعني كيفاش كنقيسوا الضغط. اذا كذلك بحال الحجم تنقيسوا عنده الوحدات ديالو وعنده لاباري دو ميزور ديالو او آلة القياس. كذلك الضغط عنده الوحدات ديالو والقياسات ديالو. اذا ولكن حنا عندنا جوج ديال الانواع ديال الضغط: لا بريسيون دان غاز يعني الضغط ديال واحد الغاز، ولا بريسيون اتموسفيريك الضغط الجوي. اذا غنشوفوا هادشي ان شاء الله. unité de la pression يعني الوحدات ديال الضغط. l'unité légale de pression est le pascal de symbole PA. اذا الوحده يعني ليغال قانونيه ديال الضغط هي الباسكال. يعني لو باسكال يعني راجعه للعالم ديال العالم فيزيائي اللي سميتو باسكال. يعني دو سامبول يعني اللي الرمز ديالها هو بي ا. هذه هي الوحده ديال الضغط. وتنستعملوا ايضا وحدات اخرى. اون يوتيليز اوسي سوفون ليكتو باسكال يعني الهيكتو باسكال اللي ترمزوا ليه اش بي ا. يعني حدا هاد بي ا كنزيدو واحد اش، يعني بحيث ان واحد هيكتو باسكال كتساوي 100 باسكال. يعني هاد الهيكتو باسكال لما المضاعفات ديال باسكال، يعني كيضاعف ليا الباسكال، يعني تيساوي 100 باسكال. اذا هادو خصكم تعقلوا عليهم. وكاينه واحد الوحده اخرى اللي هي لو بار. لو بار يعني واحد بار كتساوي 100 الف باسكال. مفهوم؟ 100 الف باسكال. اذا نشوفوا لي زاباري دو ميزور يعني آلات ديال القياس. يعني لا بريسيون اتموسفيريك سو ميزور غراس ا ان بارومتر، يعني الضغط. العقلوا على هذه المعلومه الله يجازيكم بخير. اذا لا بريسيون اتموسفيريك كنقيس يعني الضغط الجوي كنقيسوه بواحد البارومتر. يعني البارومتر دوكيمون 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 يعني هو هذا البارومتر. يعني ما لاحظوا معايا باش تفرقوا بيناتهم، يعني ما عندوش واحد الراس هنايا هابط، يعني ما كنلصقوش مع شي لا سورانغ ولا شي حاجه باش نقيسوا الضغط ديال الغاز. اذا هذا البارومتر، يعني كنحطو غير هكا تيعطيني الضغط ديال الجو. Et la pression d'un gaz enfermé dans une enceinte se mesure grâce à un manomètre à aiguille ou digitale. إذا هنايا قال لك الضغط ديال واحد الغاز اللي كنسدو عليه في واحد المحقنه ولا شي قاروره ولا شي حاجه، يعني اللي ما كتفتحش، سو ميزور غاز تنقيسو بواسطه ان مانومتر ايغوي، يعني واحد المانومتر ديال الابره، يعني اللي فيه الابره، ولا ديجيتال ولا الرقمي اللي كيعطينا نيشان الارقام. مفهوم؟ اذا عقلوا لا بريسيون اتموسفيريك تنقيسوه بارومتر، ولا بريسيون دان غاز تنقيسوه بالمانومتر. تري بيان. الوغ نشوفو دابا لا بارتي سويفونت. الوغ هنايا قال لي كومون utiliser un manomètre pour mesurer la pression d'un gaz. يعني كيفاش كنستعملوا المانومتر باش نقيسوا الضغط ديال واحد الغاز. اذا هنا on le relie avec une seringue يعني ولا avec une enceinte. يعني ديك لونسينت اللي شفنا تنربطوه، يعني كنربطوه بواحد لونسينت. يعني ها هي لونسينت كيفاش كتكتب لي ما عارفاش. فهم؟ اذا هذا هو الجواب، يعني اقترحنا الجواب. اذا غنشوفو كيفاش. اذا هنا لاحظوا معايا عندي جو رياليز اون اكسبيريونس، يعني غنديروا تجربه. قال لك غوليي لومبوشور دون سورانغ اميكوس ا ان مانومتر. يعني نربطوا هاد لومبوشور ولا لوريفيس. يعني تنقولوا لومبوشور ولا لوريفيس، يعني هاد الفتحه هادي ديال هاد المحقنه هادي، يعني اميكوس ا ان مانومتر، يعني كندفعوا حتى المنتصف، يعني لهاد المانومتر هذا مع هاد المانومتر او هاد
الجهاز اللي كنقيسو به الضغط ديال الغاز لا بريسيون دان غاز. قال لك هنا ليغ لا فالور دو لا بريسيون انديكي باغ لاباري. غتقرا لي هاد لا فالور انا في هاد الكتاب ما بيناش عندي، كاين بعض الكتب اللي باينه عندهم، يعني غتقراها شحال كانت 10 كانت 16 كانت على حساب شنو 1000 كانت 1013 على حساب انا شحال غتعطيك. فهمت؟ خصك تعرف تقراها، يعني اللي كتشير ليها الابره. اذا هنا donner la valeur de la pression du gaz en précisant l'unité. اذا هنا قال لك اعطيني القيمه ديال الضغط ديال هذا الغاز وغتحدد لي الوحده. اذا الرمز ديال لا بريسيون هو بي تساوي، انت غتقرا هذه لان ما بيناش، ما بغيتش ندير شي حاجه اعتباطي، يعني غدير هاد القيمه اللي عندك هنا. وهنا كاين اللي غتلقاه بالباسكال يعني بي ا، وكاين اللي غتلقاه بالهيكتو باسكال يعني اش بي ا. غتشوفها كذلك هنايا، انا ما بيناش عندي هنايا مزيان. الوغ هنا قال لك كومون فاري لا بريسيون لورسك، قال لك هنا كيفاش كيتغير الضغط لورسك تو بوس لو بيستون. هنا باش كندفعوا لو بيستون شنو قلت لكم الضغط شنو كيوقع ليه كيتزاد اوغمونط، ولكن الحجم لو فوليم ديميني. هنا لورسكون تيغ لو بيستون باش كتجر لو بيستون شنو كيوقع ليه الضغط تينخفض، مفهوم، ولكن الحجم كيتزاد. الوغ شوفوا جو روتيان قال لك هنا pour mesurer la pression d'un gaz emprisonné dans un récipient on relie un manomètre à ce récipient. هنا باش نقيسو الضغط ديال واحد الغاز اللي سادين عليه في واحد الريسيبيون في واحد الوعاء تنربطوه بواحد المانومتر، مفهوم، يعني هاد الوعاء هذا كنربطوه بان مانومتر. هنا قال لك lorsque l'on comprime un gaz sa pression augmente. قال لك باش كنضغطو واحد الغاز يعني الضغط كيتزاد. lorsqu'on détend يعني باش كنمدو واحد الغاز يعني sa pression diminue الضغط كينخفض. الوغ هنا mesure de la pression atmosphérique القياس ديال الضغط الجوي. قال لك quel appareil de mesure a découvert le physicien Torricelli. هنايا قال لك شنو هي، يعني هنايا لاباري دو ميزور ديال، هنا شفنا لا بريسيون دان غاز، هنا غنشوفوا لا بريسيون اتموسفيريك الضغط الجوي. قال لك شنو هي شنو هو الجهاز اللي اكتشفوه هاد لو فيزيسيان توريشلي، يعني شنو هو، انا قلت هو البارومتر. غنشوفوها صحيحه ولا لا. الوغ اناليز ان دوكيمون، هنا ما عنديش، هنايا غنشوفوا جاناليز ان دوكيمون يعني غنحللو هاد الوثيقه هذه. الوغ هنا لاحظوا معايا قال لك غاليلي، يعني غاليلي هو واحد العالم يعني سيليبر فيزيسيان ايطاليان، هو واحد العالم فيزيائي مشهور، يعني فيزيسيان عالم فيزيائي ايطالياني سيليبر يعني مشهور. يعني عطينا هنا وقتاش تزاد في 1564 وقتاش مات في 1642. قال لك est le premier savant à essayer de prouver que l'air exerce une pression sur tous les objets. قال لك هو اول عالم سافون، عالم اللي قدر essayer de prouver، اللي قدر يبرهن لينا على ان الهواء كيطبق واحد الضغط على كاع الاجسام، tous les objets، على كاع الاشياء، فهم. مي ولكن il décède avant d'y parvenir، ولكن مات قبل ما يعني يزيد ياكد لهم داكشي. الوغ نشوفو لا سويت. هنا قال لك ان دو سي ديسكيبل، يعني ان دو سي ديسيبل عفوا، يعني من بين الاتباع ديالو، يعني دوك اللي كانوا يعني كيتبعوه العلماء الصغار تنقولوا، يعني لو فيزيسيان توريسلي، يعني واحد العالم توريسلي، عفوا ندير هذه تشارجا باش ما يمشيش لا فيديو. اذا قلنا واحد ان دو سي ديسيبل، يعني من بين واحد الاتباع ديالو لو فيزيسيان توريسلي اللي تا هو تزاد 1608 ومات 1647، مفهوم. اذا لوي سيكسيد اي روبرون سي ترافو، يعني بقى يعني كمل على الاعمال ديالو، مفهوم، كمل على الاعمال ديالو، لان كان تيبان ليه داكشي اللي تيدير هاد لو فيزيسيان غاليلي يعني راه منطقي. الوغ هنا en 1946 في سنة 1946 il retourne un tube fin d'un mètre
de l'eau est remplie de mercure sur une cuve de mercure. يعني هنا شنو دار هذا العالم هذا اللي التوريشلي؟ يعني شدنا واحد لو تيوب فان، يعني واحد انبوب يعني رقيق دان متر لو لونغ، يعني طول ديالو ان متر يعني 1 متر، اي رومبلي دو ميركور، وعامر بالزئبق. يعني لو ميركور هو واحد السائل سميتو الزئبق سور اون كيوف دو ميركور، ووضعو على واحد الاناء اللي تا هو فيه لو ميركور. مفهوم؟ اذا هنايا عفوا، هنايا هاد لو تيوب هذا راه ما كانش عامر بالزئبق، يعني غير هاد لو ميركور اللي فيه الزئبق. لورسكو لو تيوب اي فيرتيكال، يعني هاد لو تيوب هذا باش يكون عمودي، باش نديرو عمودي، لو ميركور ديسون دون لو تيوب، يعني هاد الزئبق كيطلع ليا في لو تيوب. مفهوم؟ et son niveau supérieur se stabilise à une hauteur d'environ 76 cm au-dessus du niveau de mercure de la cuve. يعني باش كنديرو كيبقى يطلع ليا هاد لو ميركور حتى تيوصل ليا لواحد المستوى معين وكيحبس. هاد المستوى هو تقريبا 76 سنتيم من لهنا حتى لهنا، 76 سنتيم يعني هي 760 مليمتر. مفهوم؟ Alors, هنا قالك Torricelli fait l'hypothèse que c'est l'air appuyant sur le mercure de la cuve. يعني قالك هاد Torricelli دار واحد الفرضية، يعني من خلال هاد التجربة عطانا واحد الفرضية، قالنا هاد الهواء اللي appuyant sur le mercure de la cuve، يعني الهواء اللي كيضغط ليا على هاد لو ميركور اللي عندنا في هاد الوعاء، qui maintient la colonne dans le tube et l'empêche de retomber. هو اللي كيخلي هاد لا كولون هذا، يعني هاد الزئبق هذا ما يعاودش فهمتي، ما يعاودش زعما يهبط ليا. علاش؟ لان الهواء اللي كيطبق على هاد لو ميركور هذا هو اللي كيخليه هاد لو ميركور هذا ما يتساقطش، واخا هذا فيرتيكال، واخا هذا عمودي. الوغ il vient d'inventer le baromètre à mercure. يعني قالك من هنا اختار علينا واحد الجهاز سميتو لو بارومتر ا ميركور. يعني داك لو بارومتر ا ميركور هو اللي كيقيس لينا لا بريسيون اتموسفيريك او الضغط الجوي. تري بيان. الوغ هنا قالك pourquoi le mercure reste-t-il dans le tube de Torricelli؟ علاش الزئبق بقى في هاد لو تيوب هذا؟ علاش قلناها كار لير ابيون سور لو ميركور دو لا كيف؟ اذا ها هو الجواب، لان لير ابيون سور لو ميركور دو لا كيف كي مانتيان لا كولون دون لو تيوب اي لومبيش دو روتومبي. اذا هنا قال لك كيلي لو نون دو لاباراي انفونتي با توريشلي. شنو هي ديك لاباراي الاسم ديالها؟ اذا هي لو بارومتر ا ميركور. هو هذا le baromètre à mercure. قال لك que vaut en centimètres de mercure la pression atmosphérique normale. اذا هنا شحال كيساوي سنتيمتر من الزئبق لا بريسيون اتموسفيريك نورمال، الضغط الجوي العادي. اذا شحال كيساوي؟ هو 101300 باسكال، كتساوي 1 بار. اذا شوفوا معايا جوغوتيان. اذا هاد الفقره هذه راه شويه فيها تعقيدات، ولكن ما كتحطش بزاف في الفروض. اذا هنا جوغوتيان قالك pour mesurer la pression atmosphérique on utilise un baromètre. اذا عقلوا لا بريسيون دان غاز كنقيسوه بمانومتر، ولكن لا بريسيون اتموسفيريك بالبارومتر. هنا قالك باش نقيسوا الضغط الجوي كنستعملوا ان بارومتر. هنا لا بريسيون اتموسفيريك نورمال اي الضغط الجوي العادي هو 101300 باسكال، دونك انفيرون يعني حوالي ان بار، يعني ان بار تتساوي 101300 باسكال. On peut exprimer la pression atmosphérique en atmosphère. يعني قال لك نقدروا نعبروا الضغط الجوي en atmosphère بهاد ATM او en centimètres de mercure، ولا بهاد السنتيمتر وتنديروا HG يعني سنتيمتر دو ميركور. اذا هنا عطينا واحد القاعده، يعني قالنا واحد اتموسفير كتساوي 101300 باسكال، كتساوي 1013 هكتو باسكال، كتساوي 76 سنتيمتر دو ميركور. اذا هادو خصكم تحغلوا عليهم. يعني لا بريسيون اتموسفيريك او نيفو دو لا مير اي دونفيرون، يعني الضغط الجوي على مستوى البحر هو تقريبا 1030 هكتو باسكال. الوغ هنا قال لك جو مونطري
يعني كونفرتير هنايا هاد الفقره هادي راه ما تتحطش بزاف، ولكن غنحاول نشرحها لكم. يعني كونفرتير يعني 76 سنتيمتر دو ميركور تساوي، غنحولوها لهكتو باسكال. اذا ها هي عاطينا لنا 1013 هكتو باسكال كتساوي 76 سنتيمتر دو ميركور، هي هادي يعني كتساوي 1013. مفهوم؟ واحد بار شحال كيساوي من الباسكال، يعني شحال فيه من باسكال. اذا شفناها ديجا راه هي 100,000 باسكال، يعني ها فين شفناها، يعني الا قالوها لنا قبيله ها هي واحد بار كتساوي 100,000 باسكال، وواحد هكتو باسكال هي 100 باسكال. مفهوم؟ اذا هنايا قالك عطينا 150,000 باسكال شحال فيها من بار. اذا كنشدو هنايا واحد بار فيها 100,000 باسكال، اذا كنشدو 150,000 باسكال كنقسموها على 100,000 كنلقاوها هي 1.5، لان واحد بار هي 100,000 باسكال. مفهوم؟ اذا واحد مليمتر دو ميركور، اذا هادو هما اللي فيهم شويه ديال الخدمه، ما محالش كيتحطوا بزاف، يعني ما يقدرش الاستاذ يحطوا لكم، ولكن انا غنوريكم كيفاش تخدموا. واحد مليمتر دو ميركور شحال فيها من هكتو باسكال. اذا انا قبل خصني نحول واحد مليمتر لسنتيمتر دو ميركور، يعني شحال فيها، شحال غتولي هي صفر. يعني فاش خصني نضربها واحد مليمتر غنحولها غتعطيني 0.1. اذا 0.1 غتولي 0.1 سنتيمتر دو ميركور. غنضربها هاهي غنضربها في 1013 ونقسمها على 76. مفهوم؟ اذا غتولي واحد مليمتر غتولي 0.1 دو ميركور، نضربوها في 1013 ونقسموها على 76 باش نلقاو الهكتو باسكال، لان عندي 76 سنتيمتر دو ميركور تعطينا 1013. يعني 1013 يعني هنايا بغيت عندي 0.1 سنتيمتر دو ميركور، بغيت نشوف شحال غتعطيني من هكتو باسكال. اذا كنضرب في العلاقه الثلاثيه، كنضرب هذا في هذا مقسوم على هذا. تري بيان. عندي واحد بار بغيت نشوفو شحال يعطيني من سنتيمتر دو ميركور. اذا واحد بار بغيت نشوفو شحال يعطيني من سنتيمتر دو ميركور. اذا كذلك هنايا واحد بار غنحولها لهكتو باسكال، يعني واحد بار غنحولها لهكتو باسكال غتعطيني هي 1000 هكتو باسكال. يعني 1000 هكتو باسكال شنو غندير ليها؟ غنضربها في 76. يعني هنايا هادو غنقلبهم، يعني غتولي غنشوف شحال خاصني من سنتيمتر دو ميركور باش نلقاو عندي 1000 هكتو باسكال. يعني 1000 هكتو باسكال غنضربها في 76 ونقسمها على 1013. مفهوم؟ اذا غنلقاوها 75. اذا هذا اول جواب ديالها، يعني ديال هذيك الثانيه الاولى. يعني هنايا 0.1 نضربها في 1013 مقسوم على 76 كنلقاوها هي 1.33 هكتو باسكال. وواحد بار هي 1000 هكتو باسكال، هي 1000 نضربها في 76 مقسوم على 1013 اللي هي 75.02 سنتيمتر دو ميركور. طيب بيان. الوغ هنا 2.5 بار غنحولوها لباسكال. اذا ها هي من البار للباسكال كنضربو في 100,000، يعني غنضربوها في 100,000 غتعطينا 250,000. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي. ان شاء الله في لا فيديو الجاي غنخرجوا هاد لي زيكزارسيس ديال لا باج 50 اي لا باج 51. الوغ وما تنساوش تبارطاجيو هاد لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم.